دونك فوالا السلام عليكم. رجعنا مره اخرى ان شاء الله باش نديرو الكويز نيميرو 2. انا سميتهم هكذا كونكوا دي كويز نيميرو 2. الوغ نورمالمون سي l'exercice numéro 2, la restitution des connaissances. Alors recopiez les couples suivants puis écrivez dans chaque couple la lettre correspondant à la proposition correcte. Donc دائما هنا نفس الحاجه كيكون عندنا ان شوا. دونك ان شوا كتكون واحد لا كيسيون وكيعطونا لي بروبوزيسيون. La respiration cellulaire passe par les étapes suivantes. Alors إلا لاحظتوا عاد تكلمنا عليهم دابا من قبل في يعني الاكزرسيس اللي كان من قبل. شوفوا هنا لي زيتاب اللي عطاونا. سيكل دو لاسيد سيتريك الجديد. حيت نتوما شنو كتعرفوا؟ نتوما كتعرفوا سيكل دو كريبس، هادشي اللي كتعرفوا. دونك كاين ان سيكل دو كريبس. سيكل دو كريبس هو نفسه لو سيكل دو لاسيد سيتريك، لان نورمالمون لوكسالواسيتات فاش كيتلاقى مع لاسيتيل كيعطينا السيترات وبيان لاسيد سيتريك، هو اللي كيدير هذيك الدوره. هادشي علاش كنسموه السيكل دو لاسيد سيتريك. La glycolyse, les réactions de la chaîne respiratoire et la formation de l'acétylcoenzyme A. Donc الترتيب ديالهم راه باين. عندنا la glycolyse donc جوج. La formation d'acétylcoenzyme A 4, cycle de Krebs 1 في كاينه 2 4 1 donc 2 4 1. alors هنا voilà la réponse. ندوزو la proposition numéro 2. alors بالنسبه la proposition numéro 2, la NAD+, est réduite en NADH+ pendant. La NAD+ est réduite en NADH+ pendant. قولوا معايا مزيان. دونك انا كنتكلموا على لا ريدكسيون. قال لك لا غليكوليز لو سيكل دو كريبس. حنا قبل ما ندوزو لي ريبونس، قبل ما ندوزو نشوفوا لي ريبونس، راه نفكروا دائما ملي كتكون هذيك لا بروبوزيسيون نفكر فيها هو الاول عاد نشوف لي بروبوزيسيون. امتى كدار لا ريدكسيون ديال NAD+؟ NAD+ كدار لا ريدكسيون في 3 ديال لي زيتاب. كاين لا غليكوليز، فورماسيون دو لاسيتيلكونزيم A و سيكل دو كريبس، بمعنى فيما عندنا NADH+. الوغ انا في هاد لي بروبوزيسيون هادو غنقلب على شكون هي اللي فيها NADH+. لا غليكوليز و سيكل دو كريبس فعلا بجوجهم فيهم، ولكن ما كايناش لا فورماسيون دو لاسيتيلكونزيم A. نشوفوا لا ربما يعطونا اون اوتر بروبوزيسيون اللي كاينين فيها بثلاثه. لا غليكوليز لي رياكسيون دو لا شين ريسبيراتوار. اتونسيون، لي رياكسيون دو لا شين ريسبيراتوار ما كدارش فيها لا ريدكسيون، العكس كدار فيها لوكسيداسيون، يعني NADH+ كتحول NAD+. رياكسيون دو لا شين ريسبيراتوار يعني تإليميناو هادو بثلاثه دقه واحده لان فيهم لا رياكسيون دو لا شين ريسبيراتوار. دونك راه لا رياكسيون لا ريبونس اللي بقات صحيحه هي هاد. نجو لهنا. Question numéro 3. La synthèse de l'ATP au niveau de la mitochondrie apparaît à la suite d'un gradient. Donc هنا c'est normal غيتكلموا لينا على le gradient protonique ou bien gradient des protons H+. Donc un gradient de protons de part et d'autre de la membrane externe mitochondriale. احنا رجعنا لنفس الهضره، قلنا ملي كيتكلموا على لا ممبران لان انت راه كيعطوك لا فراز مقاده راه ما عندكش مشكل. الوغ ملي كيتكلموا لي على لا ممبران اكسترن، باردون، دونك فاش كيتكلموا على لا ممبران اكسترن قلنا لا ممبران اكسترن ما عنده حتى علاقه. الوغ ا اليميني صافي هادي مشات. عندنا ما كاينش ان بروتون او بيان ما كاينش ان غراديون دو بروتون دو بار اي دوتر دو لا ممبران اكسترن. ان غراديون ديليكترون، بويسك تكلموا لي على لي زيليكترون ما كنتكلموش حنا على ان غراديون دي زيليكترون، كنتكلموا على ان غراديون دو بروتون. طير لي الثانيه حتى هي مشات. ها وحده اخرى الكترون، دونك ما كاينش ان غراديون ديليكترون، كنتكلموا على ان غراديون دو بروتون. وشفتوا الطريقه كيفاش كنوصلوا بسهوله للجواب وحنا مأكدين منه، لان يلسف غير كيلكو تكنيك اننا نلعبوا عليهم. الوغ هنا بقات غراديون دو بروتون دو بار اي دوتر دو لا ممبران انترن ميتوكوندريال. الوغ راه هذه هي اللي صحيحه. فوالا دونك في هذه الحاله هذه سي هي اللي صحيحه. 4. Les réactions du cycle de Krebs. Les réactions du cycle de Krebs ne produisent pas d'énergie.
الله يا ودي حنا ملي كنشوفوا لي رياكسيون دي سيكل دو كريبس خصنا نعرفوا لي برودوي ديالهم. الوغ نورمالمون هاد لي رياكسيون هادو كيعطونا شاك سيكل دو كريبس كتعطينا 3 ان دي اش اش بلس، كتعطينا واحد اف دي اش 2، واحد لا تي بي الا قالوا لكم سو فورم دو جي تي بي صحيحه، وكتعطينا ليبيراسيون بيان ديغاجمون ديال دو سي او 2. الوغ ne produit pas d'énergie donc راه غلط لان كاينه برودكسيون ديال لا تي بي. ليبير لو ديوكسيد دو كربون مزيان، عاد قلنا بان كدير لا ليبيراسيون ديال جوج سي او 2. الوغ هنا chaque cycle de Krebs كتعطينا جوج ديال CO2. مي بلاتي نشوفوا بعدا شنو باقي هنايا. Se déroule au niveau de la membrane interne de la mitochondrie. Non, اللي كدار في la membrane interne de la mitochondrie راه هي pardon هي la phosphorylation oxydative. Donc هذه كدار au niveau ديال la matrice. Sont communes entre la respiration et la fermentation. اللي هي commune entre la respiration et la fermentation هي la glycolyse. لأن لا غليكوليز كنتكلموا سي ان ايتاب كومين اونتر لا ريسبيراسيون لا فيرمونطاسيون. علاش؟ لأن لا غليكوليز غدار سواء كانت لا ريسبيراسيون ولا لا فيرمونطاسيون اللي كيحكم هما لي كونديسيون دو ميليو. الوغ اللي بقات صحيحه هي بي بويسك او نيفو ديال ان سيكل دو كريبس كتكون لا ليبيراسيون دو ديوكسيد دو كربون. فوالا نرجعوا لهنا لي ديفينيسيون. كيسيون نيميرو 2 ديفينيسيون. حنا رجعنا عاود ديك المره عطاونا لا فيرمونطاسيون لاكتيك، دابا عطاونا لا فيرمونطاسيون الكوليك. سي لا ميم ديفينيسيون سوف افيك كيلكو شونجمون. لا فيرمونطاسيون الكوليك شنو هي؟ سي une voie métabolique. ما نناقشهاش فيرمونطاسيون الكوليك فيرمونطاسيون لاكتيك ou la respiration. Donc c'est une voie métabolique qui consiste à la dégradation partielle des glucoses en anaérobie ou bien en absence de O2, d'eau ou bien ce qui aboutit à la libération d'un déchet organique اللي هو في هذه الحاله الايثانول عوض ما يكون لاسيد لاكتيك الايثانول. ديغاجمون دو سي او 2 لان في لا فيرمونطاسيون الكوليك راه كاين عندنا ان ديغاجمون دو سي او 2 اي لا برودكسيون دين فيبل كونتيتي دو تي بي اللي هي 2 تي بي. حنا هنا في لا ديفينيسيون ديالنا ولا لا ريداكسيون ديالنا باش تكون ثقيله شويه كنحاولوا نحطوا كل التيغون في بلاصتو. كما قلت لكم لي ديشي اسيد لاكتيك هذا ندير لا ليبيراسيون تحرير. لي غاز نحاول ندير لو ديغاجمون لان دائما اون بارل دو ديغاجمون دان غاز. ايوا لا تي بي بوز كان برودوي اللي حنا كنقلبوا عليه دونك نتكلموا على لا برودكسيون دا تي بي. اوكي دوني لا رياكسيون جلوبال دو لا غليكوليز. هذه سي تين كيسيون ديريكت ماشي بالضروره يطلبوا منك غير لا غليكوليز، يقدر يطلب منك لا غليكوليز لا ريسبيراسيون لا فيرمونطاسيون لاكتيك فيرمونطاسيون الكوليك même la réaction bilan ديال cycle de Krebs, même la réaction bilan de la dégradation du pyruvate. هادو كلهم دي رياكسيون اللي ممكن يطلبوا منك ديريكتومون وخصك تكون ضابطهم الامور واضحه. بالنسبه للرياكسيون جلوبال دو لا غليكوليز غير اللي غنقول لكم انا في هاد من هاد الناحيه هادي كونسيرنون لي رياكسيون بطبيعه الحال هو كاع لي رياكسيون بصفه عامه ابار جلوبال كاع لي رياكسيون نفكر في لي رياكتيف و لي برودوي. شاك رياكسيون راه فيها لي رياكتيف وفيها لي برودوي. الا عقلت كاع بالضروره على لي برودوي غادي نجبد الرياكتيف بسهوله. لا غليكوليز كتعطينا جوج ديال البيريفات اللي فيهم 3 كربون ابارتيغ من واحد لا موليكول دو غليكوز. كتعطينا جوج ديال ان دي اش اش بلس. باش يكونوا جوج ديال ان دي اش اش بلس اوتوماتيكمون في لي رياكتيف خاصنا جوج ديال ان دي بلس. كتعطينا جوج ديال لا تي بي دونك اوتوماتيكمون في لي رياكتيف خاصنا جوج ديال ان دي جوج ديال لا دي بي بلس 2 بي اي. يعني لا رياكسيون راه واضحه. غليكوز بلس 2 ا دي بي بلس 2 بي اي بلس 2 ان دي بلس غتعطيني 2 اسيد بيريفيك CH3COCOH plus 2 NADH+, plus 2 ATP, et c'est très facile. Nous allons la troisième question. Alors, la troisième question, recopiez la lettre qui correspond à chaque proposition parmi les propositions suivantes et écrivez devant chacune d'elles vrai ou faux. هادو راه ما ساهلينش، راه نتوما عند بالكم هادي راه لالا زهيرو وغادي تجي تقدر ولا تقمر وندير هادي المهم راه يا اما فغي يا اما فو. نو اللي فنان ساهل غيعرفهم بطريقه مضبوطه، اللي تيقدرها تقدر ما طيح حتى وحده فيهم. الوغ نتابعوا معايا. La transformation de l'acide pyruvique dans la matrice dans l'acétylcoenzyme A.
هذه ما فيهاش نقاش، لان بمجرد حنا كنتكلموا على لاسيد بيريفيك كيدخل لا ماتريس شنو تيدير؟ لا بروميير ايتاب او نيفو ديال لا ميتوكوندري اللي هي نورمالمون لا دوزيام ايتاب هي لا فورماسيون دو لاسيتيل كونزيم ا. لاسيد بيريفيك كيتحول لاسيتيل كونزيم ا، يعني هذه ما فيهاش نقاش، راها صحيحه. alors vrai le flux des électrons issu de la réduction de NADH+ vers le couple O2 H2O se fait à travers les constituants de la chaîne respiratoire. عرفتي شحال زوينه هاد لا فراز هادي؟ فراز واعر، هذاك الشيء اللي مكتوب عندك انت كيما هو. لان لو فلو دي زيليكترون سي لو ترانسفير دي زيليكترون et c'est de la réduction de NADH+ vers le couple O2. حنا كنعرفوا علاش couple O2، كنعرفوا بان الاكسجين سي لاكسبتور فينال دي زيليكترون كيتحول سو ريدوي و H2O. فين تيدار؟ à travers les constituants de la chaîne respiratoire، يعني من الكومبلكس 1 حتى الكومبلكس 4. دونك هذه صحيحه. الخشونه فين كاين؟ اجي تشوف الخشونه فين كاين. هنا لا ريدكسيون، حيت فعلا لي زيليكترون كيجيو من NADH+، ولكن واش كيجيو من الاكسيداسيون ولا من لا ريدكسيون ديال NADH+؟ راه NADH+ سي ديجا ريدوي، يعني غدار ليها لوكسيداسيون بوغ كيل ساد لي زيليكترون. باش انها تطلق هذوك لي زيليكترون خص دار ليها ان اوكسيداسيون. لا فراز كلها صحيحه، ها اللي خاطئ فيها هو هاد لا ريدكسيون، او ليو ديال ريدكسيون خصها تكون ان اوكسيداسيون. دونك الوغ هنا لا بروبوزيسيون elle est fausse. ندوزو للأخرى، la troisième. Le rôle du noyau est la formation de l'ATP qui est nécessaire à la division cellulaire. Alors باش نكونوا متفقين بعدا على شي حويجات هنا. أول حاجة la division cellulaire راه parmi les activités cellulaires. ملي كنتكلموا على la division cellulaire راه هادو parmi les activités cellulaires بحال la contraction musculaire كلهم محتاجين لا تي بي. دونك فعلا لا تي بي راه حنا محتاجينها بالنسبه للتكاثر الخلوي. هادشي علاش كنكبروا، لان كدار ان ديفيزيون شي جرح الا دار عندنا في الجسم ديالنا كيعاود يتعوض الى اخره. ولكن هاد لا تي بي منين تجي؟ واش كتجينا من لو نوايو؟ طبيعه الحال ما كتجيش من لو نوايو، كدار لا سانتيز او نيفو سيلولير، اما من اليالوبلازم الا كانت لا فيرمونطاسيون او بيان لانترفونسيون ديال لي ميتوكوندري. دونك اللي خاطئ هنا هو هاد لو نوايو. هذه اغلبيه ما غتزرفوش فيها، لان اصلا بمجرد ما تشوفوا هذاك لو نوايو غتعرفوا بان الدعوه راه فيها ان. دونك هذه فوس. دابا بقات لا ديرنيير. لا فيرمونطاسيون برودوي ان ريزيدو اورغانيك ريش اون انرجي. عاد درنا لا ديفينيسيون ديال لا فيرمونطاسيون. دونك عاد درنا لا ديفينيسيون ديال لا فيرمونطاسيون. الوغ لا فيرمونطاسيون برودوي ان ريزيدي اللي هو ديشي اورغانيك. الا كانت فيرمونطاسيون لاكتيك راه لو ريزيدي اورغانيك هو لاسيد لاكتيك. كانت الكوليك راه هو ليتانول، وراه ما معنى غيشون انرجي، يعني باقيه مخزنه فيه واحد الطاقه اللي حنا ما خرجناهاش، حيت في لا فيرمونطاسيون ما كنخرجوش كاع الطاقه اللي كاينه في الجليكوز، كيبقى سو فورم داسيد لاكتيك ولا ايتانول. هادشي علاش اصلا هنا كنتكلموا على ان ديغراداسيون بارسيال في هاد لوكا هذا. الوغ الي فري. سمعوني مزيان دابا، انا خدام ومتردد واش نقول لكم هاد لانفورماسيون ولا ما نقولهاش. واحد النسبه غيكونوا عرفوها ولا سمعوها من قبل، مي لي زوطخ ما عرفوهاش. انا غنقولها ونقول لكم الطريقه كيفاش تعاملوا معها. لا قدرنا على فعل الخير. دائما ملي كيعطيوكم هاد الفري وفو الا كانوا ديال الوطنيات راه جوج صح وجوج خاطئين. الا كانوا سمعوني مزيان، اش ما تبقاو عاود تقولوا راه قال لنا جوج صح وجوج خاطئين. الا كانوا خداوهم من الوطنيات القدام. حاله وحده واش غاتراباج 2019 ولا شنو هي اللي فيها 3-1. اما دائما جوج صح وجوج خاطئين. يعني الا انت لقيتي 3 مأكد منهم، الرابعه ما مأكدش، ما عارف شنو غدير، واش صحيحه ولا خاطئه. ولكن هذوك 3 اللي مأكد منهم فيهم جوج صحاح وحده خاطئه، اوتوماتيكمون الرابعه غتكون خاطئه. انا تنقول لك الى البروف خدا هادو ديال الوطنيات، ان لي بروف تياخذوا الوطنيات كما هما ويحطوهم، ما كاينش مشكل. اما الا لعب فيهم، اسمع هذه مزيان باش ما تشدش غير ما توقفش عند ويل للمصلون او الذين امنوا، راه كاينات هما كفروا. دونك هنا راه ممكن
بروف يحط لك هادو يجوك انت بحال هما ديال الوطنيات ولكن هو لاعب فيهم بدلهم مثلا واحد لا فراز جايبها واحد لا بروبوزيسيون جايبها من شي وطني اخر الى اخره راه ما غتبقاش هذيك جوج ما غتبقاش خدامه جوج فغي وجوج فو ما غتبقاش خدامه هادشي اللي عطا الله وانتم تعاملوا معها وهو احسن حاجه هو نكون ضابط اموري نتاكد وحده بوحده شكون الصحيحه ولا خطا دابا غندوز لا فوالا لا ديرنيير كيسيون في هذا هنا le document ci-dessous représente la chaîne respiratoire عطونا بطبيعه الحال chacune des structures désignées par les numéros 1, 2, 3 et les réactions désignées par les lettres A, B ou C. مزيان. أول حاجة هنا هو أن اللي طلبوا منا هو السميات ديال لي ستركتور بطبيعة الحال البنيات رقم 1 ها هي رقم 2 ورقم 3 وما طلبوش منا لي رياكسيون راه كاينين هنايا طلبوا منا لي نون سميات ديال لي رياكسيون اللي عندنا في A و B و C. انا هادشي راه كنت تكلمت عليه في الريزومي اللي درت لكم اللي فيه لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف راه كنعطي شاك رياكسيون السميه ديالها عاد تحت منها لي رياكسيون اللي كيوقعوا فين تيوقعوا دونك اللي رجع لهذاك الريزومي راه غادي يشوف غادي يعرف علاش كنتكلم. نبداو بلي ستركتور واحد من هنا. اول حاجه لا شين ريسبيراتوار شنو كنقصدوا بها من هنا حتى لهنا سفير بيدونكولي الوغ هذه حاجه اخرى اللي كيكون فيها هادو اخطاء اللي وارده حتى لهنا من هنا لهنا هذه لا شين ريسبيراتوار سفير بيدونكولي ما داخلاش مع لا شين ريسبيراتوار الا كانت سفير بيدونكولي مع لا شين ريسبيراتوار هنا كامل كنتكلموا على لا ممبران انترن دو لا ميتوكوندري يعني نيميرو 1 جاي من هنا هاد لا ستركتور كامله سي لا ممبران انترن دو لا ميتوكوندري دونك رقم 1 اللي كيدير لا كوريكسيون كتب معايا Numéro 1, c'est la membrane interne de la mitochondrie. Numéro 2, هي هادي. Numéro 2 باينه كلشي كيعرفها بلي هي سفير بيدونكولي راه هي نفسها لا تي بي سانتاز ولا سانتيتاز دونك نفس السميه اما كدير سفير بيدونكولي اما كدير لا تي بي سانتاز او بيان سانتيتاز. فوالا لا تخوازيام هذا اللي كيدير كومبلكس بروتييك خصك تعرف بان هادو راه كلهم سوسون دي كومبلكس بروتييك. الوغ هما سولونا على هذا بالضبط هذا شنو تيدير تي ولا سي 1 لا قالوا سي 1 سي ان كومبلكس بروتييك تي سي ان ترونسبورتور دو كوا ترونسبورتور دي الكترون اي دي بروتون لان كينقل لي زيليكترون فيغ لي زوتر complexes ou bien les autres transporteurs ou permet le pompage des H+ بطبيعه الحال de la matrice vers l'espace intermembranaire يعني السميه ديالو ماشي كتكتب ترونسبورتور كتقول صافي راني عطيت لا ريبونس راه هنا فين كيمشيو لكم النقاط دونك ترونسبورتور دي زيليكترون اي دو بروتون H+ هادو هما السميات ديال هاد لي كومبوزونت. دابا غنرجعوا للسميات ديال الرياكسيون نبداو بلا رياكسيون A. La réaction A فيها l'oxydation ديال NaDH+ يفا DH2 دونك اما غنتكلم على l'oxydation دي ترونسبورتور ريدوي NaDH+ يفا DH2 ولا كنسموهم كذلك oxydation دي كونزيم ريدوي NaDH+ يفا DH2 هذه هي السميه ديال الرياكسيون A. لا رياكسيون بي شنو وقع الاكسجين خدا لي زيليكترون خدا لي H+ وتحول للماء يعني il a capté هادوك les électrons اللي نورمالمون جاو اترافيغ لا شين ريسبيراتوار دونك هنا غنتكلم على ريدكسيون دو O2 و H2O دارت له ان ريدكسيون لوكسيداسيون ديال هاد الجوج فوالا دونك كدار لوكسيداسيون ديال هاد الجوج هادو كدار ليهم اوكسيداسيون الوغ كو لوكسيجين نورمالمون كدار له ان ريدكسيون باش كيتحول لما دونك ريدكسيون دو O2 و H2O هنا حتى هنا كتزرفوا فيها واخا راه دابا هذا هو السهل الممتنع يعني نتوما كتعرفوا بان كاينه سانتيز دا تي بي ولكن كتسمعوا واحد لو تيرم اللي هو فوسفوريلاسيون كاين اللي كيقول فوسفوريلاسيون دا تي بي نو الا قلتي فوسفوريلاسيون بمعنى غنزيد الفوسفات ها هو هذا الفوسفات هذا غنزيدو لمن غنزيدو لا دي بي دونك ملي كنقول لو تيرم فوسفوريلاسيون راه سي لا فوسفوريلاسيون دا دي بي او لا سانتيز دا تي بي حيت باش دار ان سانتيز دا تي بي كون برودوي بطبيعه الحال فينال راه خصتنا واحد لا فوسفوريلاسيون دو لا دي بي فوالا دونك راه درت لكم لا فيديو اللي من قبل اللي فيه كويز نيميرو 1 سميتهم هكذا دونك كويز نيميرو 1 يعني فيه ليكزارسيس الاول
دابا بالنسبه للفيديو الثاني ها هو درنا فيه هذا الاكزرسيس هذا، ونشوفوا ان شاء الله وقيت اخر نشوف لكم شي اكزرسيس ابار من هاد لا ريستيليسيون، نشوفوا دوطخ اكزرسيس اللي نخدموه نشوفوا فيه شويه الطريقه كيفاش نتعاملوا مع لي زيكزرسيس. اي والله يوفق الجميع ولا لا حاجه.